السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد، ان شاء الله يلقاكم كامل بخير وعلى خير ومهنيين. قولوا امين. كيما راكم تشوفوا معايا اليوم تكمله للفيديو اللي فات، جبنا القماشات اللي قعدوا لنا من الجبة اللي فاتت باش نديروا الجبيبه deuxième. الجبة تاع اليوم البنات عبارة عن جبه style قفطان، ان شاء الله يا ربي يعجبكم الموديل. هي simple بصح بزاف بزاف شابه في لبستها. نبداو على بركة الله بالصلاة والسلام على رسول الله وبسم الله. هنا جبت القماشات في زوج البنات، الجبة محلولة في زوج في الوسط في ال milieu تاعها. donc كيما راكم تشوفوا الطول 150 وبديت نطراسي بسم الله. هذا خط الكتف كيما راكم تشوفوا معايا البنات. من خط الكتف نبداو نقيسو الارتفاعات. عندنا ارتفاع الصدر فيه 27 سنتيم، ارتفاع الخصر فيه 45 سنتيم، وعندنا ارتفاع الخصر 60 سنتيم. هذيك البنات، وتطراسيو خط مستقيم خط مستقيم لكاع لهاد الارتفاعات كما راكم تشوفوا معايا. من بعد البنات نروحوا لدوران الخصر. دوران الخصر عندي 110. هنا البنات مانيش حنزيد في les valeurs de couture كيما درت في الاولى. هنا لا لا، 110 قسمتها على 4 عطاتني 27 ونص، زدت لها 1 سنتيم تاع حق الخياطة برك، صافي 28 ونص. دوران الخصر فيه 100 قسمته على 4 فيه 25، زدت لها 1 سنتيم تاع حق الخياطة درت 26 سنتيم. نولو les hanches عندي 112 قسمتها على 4 عطاتني 28، زدت لها 1 سنتيم تاع حق الخياطة عطاتني 30 سنتيم. في les hanches البنات اللي تحب تزيد 1 ولا 2 سنتيم تقدر تزيد باش تزيد في l'évasement تاع الجبة تاعها. هنا نطراسيو البنات كيما تعودتوا عليا من la taille les hanches، نكمل l'évasement حتى لتحت كيما راكم تشوفوا. كي يكون الفرق بين la taille و les hanches يجيكم l'évasement كبير، كي ما يكونش الفرق بين la taille و les hanches donc ماذا بيكم تزيدوا في les hanches ولا تزيدوا في l'évasement وتكملوا حتى la taille. وشوفوا كي لحقت la poitrine طلعت شوية كي في الخط في الصدر. هنا درت الخط تاعي تاع حردة الابط متقطع، قسمت بين خط الكتف وخط الخصر على 2. من بعد نروحو l'épaule تاعنا. l'épaule عندنا 20، دايما نقصر 1 سنتيم 19 كما تعودتوا عليا، ونحبط ب3 سنتيم. هنا تقدروا ديروا زاوية قيمة ولا تزيدوا تحبطوا لتحت وتزيدوا تكيلو 19 سنتيم وديروا الخط المستقيم تاعكم. وهاي اللي تشوفوا البنات حردة الابط تجيكم بكل سهولة، ما تعبت ما والو. ندخلوا لهنا ب8 سنتيم، نحبطوا في الامام بين 14 و 15 سنتيم كيما تحبي نتيا. وهذه تاع الصدر، وتاع الظهر نحبط غير ب2 سنتيم ودخلت ب8 سنتيم. هاي ليك تراسيت تاع الظهر ديالي. هكذا نكون كملت الفصاله كيما راكم تشوفوا. ونزيد les valeurs de couture في حردة الابط كيما شفتوا كنت درت انايا في ال côté وفي الرقبة وفي الكتف، زدت لهم كامل 1 سنتيم. وهكذا نروح نفصل، نكونوا كملنا الصدر والظهر تاعنا على ضربه. وهنا البنات كيما قلت لكم اللي فاتت، هذيك la pointe تاع la taille ما تخلوهاش، دائما ديروها arrondie صغيرة. هنا درتها غير بيدي بلا la courbe وكملت الفصاله. كي كملنا الصدر والظهر bien sûr عندنا les manches. هنا كيما راكم تشوفوا كيف كيف جبت القطيفه ال noir وجبت ال imprimé، حطيتهم في زوج على ضربه وفي زوج مفتوحين في النص البنات. كي les manches في زوج مفتوحين في النص كيما الجبة كيف كيف الموديل. وراحت نقيس حردة الابط. هنا لقيت فيها البنات 26 ونص، 26 ونص نقسموه على 2 يعطيني 13.2. وهاي ليك وطراسيت خط تاعي مستقيم. ومن بعد من راس اليد لحد داك الخط نحسب 26 ونص كيف كيف، وندير خط مستقيم. donc ان شاء الله تكونوا تعودتوا عليا. وخليت 1 سنتيم تاع حق الخياطة bien sûr. من بعد البنات قسمت على 4 وطلعت من الاول بواحد ونص ومن تحت هبطت بواحد ونص، وانا درت حردة الابط باسهل طريقه. هنا الدراع درت فيه 20 سنتيم وال poignet درت فيه 14 سنتيم كيما راكم تشوفوا معايا. هنا نأكد برك ونقطع la manche ديالي. هكذا نكونوا فصلنا الظهر والصدر تاعنا، تقعد لنا غير الخياطة نروحو نتوكلوا على ربي. الحاجة الاولى البنات باش تسهلوا على رواحتكم الخياطة هي تنظموا رواحتكم برك. الحاجة باش نبداو الخياطة وتجينا سهلة و rapide، نبداو ب les manches. نغلقوا الفتحة كيما شفتوا درناها مفتوحه، نغلقوا قبل الفتحة تاع les manches تاعنا في زوج. وبعد نجيبوا ال galon، هنا استعملت galon في ال noir كيما راكم تشوفوا. نحل هذيك الخياطة اللي درتها، نحلها ونبدا نخدم. حاجة اللي سهلة في القطيفه في ال galon البنات، القطيفه هي تتجعد صافي، تجبديها ال galon impossible راح يجيك مكمش. donc شغل ماشي حاجة واعرة ال galon في القطيفه، اسهل حاجة هي الخدمة تاع ال galon. نخدموه على الخطرة الاولى كيما راكم تشوفوا، نطوي للداخل باش la finition من تحت تكون bien finie. هايديك، وكيما راكم تشوفوا راني نجبد شوية في القطيفه تاعي. كي نخيط الخياطة الاولى، automatiquement نزيد الخياطة الثانية في ال galon من الجهة اللي من هيك. la pointe كيما راكم تشوفوا طبقتها هاي ليك، ومن بعد كي لحقت عندها درت الخياطة فوقها كيما راكم تشوفوا، يعني موضحة يعني كلش بالتصوير. هاي ليك، وكملي قباله. القطيفه سهله، ما فيهاش تكنيك كبير، surtout في ال galon، ماشي كيما الساتان لازم تيا تعرفي تسيري ال galon. هنا تجعدي قماشك، تجبدي قماشك وخدمي باسهل طريقه. خدمت الجهة الاخرى كيما خدمت هاد الجهة هاي كيما راكم تشوفوا معايا. خيط من الاول، نطوي دائما باش la finition من تحت كي تقلبي ما تصيبيش ni ourlet ni rien du tout، كلش تحت ال galon. هايدي كيما راكم تشوفوا، درت une manche فبهاد la couleur، une manche في ال uni كيف كيف، درت la pointe بنفس الطريقة ودرت la manche noire بالقطيفه بنفس الطريقة هكذا. هاي ليك كيما راكم تشوفوا، شوفوا ما تجيكم كمشه ما والو، القطيفه اسهل منها ما كانش. من بعد نروحو نجيبو الظهر تاعنا كيما راكم تشوفوا، face imprimée و face في ال uni في القطيفه. نخيطو الوسط تاعنا على 1 سنتيم كيما راكم تشوفوا معايا، وهاولي كيفاش يولي الظهر تاعنا مخدوم. ومن بعد نجيبو الصدر، شوفوا الكتف تاع القطيفه في ال uni نديرو مع الكتف تاع الظهر، والكتف تاع الصدر نديرو مع الكتف تاع الظهر، ونخيطو الكتف تاعنا. مور ما نخيطو bien sûr نروحو نديرو ال surjet. البنات، الخطوات هادوما دائما تسهلوا لكم في الخياطه، donc تربحي وقت كي تتبعي خطوة بخطوه، تكون سهله، surtout المبتدئات، راني نقول surtout المبتدئات. من بعد نجيبو les manches تاعنا البنات، les imprimées نديروها مع القطيفه ال noire كيما راكم تشوفوا. جبت هنا ال imprimée، la manche نلصقها مع les emmanchure تاع le noir. هاي ليك، نثبت، انا دايما نستعين ب les épingles. ديروا les épingles البنات، يعاونوكم بزاف بزاف في الخدمة كيما راكم تشوفوا. والقطيفه سهلة في خدمتها، اسهل قماش تقدري تتعاملي معاه في وين كاين تعبان، وين يرهبوه بزاف ناس. شوفوا هدايا l'embout لازم يكون كاين في الساطا، ما يعرفوش يتعاملوا معاه، mais في القطيفه كنت راح ندير les épingles نوريكم، بعد قلت نعطيكم تكنيك تاع تجعدي القماش باش ما تتعبيش. من تحت ما يتجعدش، يكون niveau سوا سوا، mais من بعد لازم يكون هذيك الزيادة وانتي تجعدي برك القماش تاع الصدر والظهر bien sûr، ماشي تاع les manches. les manches اللي لازم يكون فيها l'embout باش ما يجيش فيها تعبان، باش تجي الخدمة بزاف شابه. هنا نروح نخيط la manche ديالي، ما ترهبوش، même les épingles كي يجوزو ما تخافوش منهم. نخيط la manche الاولى ونزيد الثانية ونروح ندير surjet، وشوفوا la manche كيفاش تجيكم، الله يبارك ما شاء الله. من بعد نروحو نخيطو les côtés. اهم حاجة البنات تشدوها هي les emmanchures تاعكم. شوفوا كي يكون القماش فوق القماش والخياطه فوق الخياطة سوا سوا، شدو هنا ب les épingles ومن بعد روحو خيطو ال côté تاعكم من الطرف للطرف. هاي ديك البنات كيما راكم تشوفوا معايا، هذيك هي الصح، كي تشدوها bien ما تخافوش منها. تكملوا هاد الجهة غير بالعقل كيما راكم تشوفوا معايا، تزيدوا الجهة الثانية بنفس الطريقه. شوفوا سهلة سهلة فوق ما تصوروا. ديروا ال surjet، ما قعدناش هنا. هنا نجيبوا الصدر تاعنا. شوفوا البنات، خليت une fente، la fente كل واحد شحال يحب يدير فيها. هنا خليت انا 40 سنتيم la fente تاع القدام، وشوفوا اني نخيط على الوجه ماشي على القفا، باش دائما كما قلت لكم وين ديروا ال galon دائما الخياطة تكون على الوجه. شوفوا البنات كما قلت لكم، هاي ليك يد اني نشد في ال galon نصقم فيه، ويد الاخرى راني نجبد في القطيفه كما راكم تشوفوا معايا. اسهل طريقه تخدمي ال galon فوق القطيفه، ماشي كيما les satins، les satins فيهم تكنيك واحدة اخرى، وروحي غير بالعقل. وكيما راكي تشوفي معايا، انا هنا كي لحقت للوسط. حبست وعاودت كملت الخط الثاني تاع ال galon ديالي، باش من بعد بدلت الخيط ورحت للجهة الثانية تاع le noir. بدلت الخيط تاع la canette bien sûr، بدلته باش نولي ندير درتو في le noir، وكملت ال côté ال deuxième تاع الرقبة وحبط حتى لتحت. هكذا نكون كملت ال galon ديالي. donc قعد لي غير ندير surjet لتحت، ندير l'ourlet، ونكونو كملنا الجبة تاعنا. وهاي ليك النتيجه، جبه style caftan. كي نقول لكم بزاف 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 شابه portée، vraiment خدمت بزاف جبب mais كيما هذه vraiment بزاف جبه شابه خفيفه، يعني ما شاء الله وسهلة سهله. درتها معكم باسهل طريقه، même مبتدئة او تخافي تبعي المراحل وباذن الله رايحة تنجحي فيها. شوفوا الله يبارك، surtout كي يكون القماش شباب vraiment ما شاء الله. هام ليك زوج جباب اللي خدمناهم كيف كيف. ان شاء الله تكون طريقه شغل فهمتوا عليا والشرح يكون واضح، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. بقاو على خير.